اخواني اخواتي، من اللحوم من سعيد سهيل انتقلنا بكم من اسواق سهيل، دائما مع الجديد، دائما ofertas كما وعدناكم، جبنا الجديد ودائما الجديد. عاد نزلنا في هذا الخير هذا سي محمد. كما كتشوفوا معنا، الناس اللي ما قدروش يديروا البريوات او ما خصهمش يقصروا الضوء بزاف او ما عندهمش الفران، فجبنا لكم من احسن العروض اللي كاين في البريوات. البريوات هادو سي محمد كيبقاو في نهاية الاسبوع، في هاد نهاية الاسبوع كيبقاو ب 10 اورو 99. وكنتقلوا مباشرة الشباكيه اللي هي جديدة وطريه وعاد جات وصغيره، ما كتوزن والو، ومن النوع الممتاز. شحال غادي نديروا لها سي محمد؟ الناس اللي كتبيع ب 10 اورو، 9 اورو، شحال غادي يديروا لها سي محمد؟ ما عرفت والله. اش غنديروا لها سي محمد؟ انا بسم الله، ها. 8. بسم الله ما شاء الله، غادي نديروا لها سيدي 6 اورو 99. 6 اورو. 6 اورو 99 في نهاية الاسبوع. وجبنا الشباكيه الريفيه، ها الشباكيه الريفية سيدي، هاي 9 اورو 99. ها الشباكيه الريفية من النوع الممتاز، وال cantidad الحمد لله موجوده. ومن تما كنتقلوا بالناس العشاق ديال الكرموس، 3 اورو 50. ها الناس ديال العشاق، 3 اورو 50. وكنتقلوا معكم من التمر اللي هو عندنا من يعني من البداية ديالو اللي كيبدا ب2 الاورو 99، 3 اورو 99. اغلى شيء اللي عندنا هو 4 اورو، ما بقى منه والو، 4 اورو 20. هنا 2 كيلو 200 ب 10 اورو، هذه اللي بقات. شكون بغاها؟ ها هي، انا غادي ناخذها ان شاء الله. الكمية غادي تدخل كمية كبيره، الحمد لله جبنا كمية كبيرة وشفتوها في الفيديو السابق يعني بالحجه، وشفتوا الكاميو، وشفتوا تبارك الله الفيديو ديال سي محمد. فغادي يكون منه كاميو كله ان شاء الله هذا الاسبوع يوم الخميس. دائما يوم الخميس كتجي السلعه، رتبوها، نهاية الاسبوع spécial. اجيو معايا spécial، اجيو تشوفوا شنو واقع، اجيو. والناس اللي كتبيع الشباكيه ب 18 اورو، اللي كتبيع العسل، سمحوا لي، العسل ب 18 اورو، ب 20 اورو، كتبقى لكم العسل pura. ها هي العسل اللي كتشريو ب 15 اورو، اللي كنتو كتشريوها مع عند سهيل ب 12 اورو ودار لكم 11 اورو، ها هي مازال مصوره فيها 11 اورو. اش غنديروا لها اليوم السي محمد؟ اشوفوا عباد الله، 10 اورو. ما كاينش جوج ب 20 اورو، لا لا، واحدة ب 10 اورو، 10 اورو. وجبنا الجديد دائما مع مرجع، ها جبنا مرجع للناس كيسولوا فيه، تبارك الله ما شاء الله، الاثمنه جد مناسبة غادي تكون فيه في نهاية الاسبوع. وهنا ننتقلوا سي محمد، يعني هذا الشيء هذا ما بقى منه تبارك الله والو، الناس كاع كلشي خدا. 6 اورو 99 اللي هو لو شفت تبارك الله ما شاء الله، يعني شوف تبارك الله على qualité اللي كاين. نهاية الاسبوع كنفاجئكم، عندي واحد اللوز غادي يدخل حتى هو داكشي الممتاز بالاثمنه جد مناسبه. كاوكاو 3 اورو 99، وهذا الشيء هذا راه انتم عارفوه. انتقلوا معايا لواحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف واللي هي غادي نذكروا بها، وهما الفرارن. بزاف الناس كيسولونا على الفران. كتدخل عند الجزار كتلقى عنده مسكين واحد الفران تيتقاتل معاك في الثمن، نقص لي، دير لي. انا كنزل لك العروض جد هائله. الفران تبارك الله ما شاء الله، النوع الكبير ديال 80 لتر، توربو، الجاج توربو، يعني كريستال توربو، فيه كيبقى ب 95 اورو، وهذا كيبقى ب 90 اورو. شوف تبارك الله ما شاء الله. وهذا كيبقى اللي فيه ثلاث جوج ديال ثلاثة ديال البوطه كيبقى ب 40 اورو، وهذا كيبقى ب 90 قلنا، وهذا كيبقى ب 85، يعني ما كاينش ذاك الاثمنه، وهذا كيبقى ب 55، وعندنا ديال 49 اورو. يعني كنهضروا على الاثمنه جد مناسبه. ومن هنا ندوزو لواحد القضية اللي هي جد مهمه، اللي هي السفه 2 اورو، ولكن في نهاية الاسبوع، دائما في كل نهاية الاسبوع غادي يكون تخفيض خاص. يعني كنهضروا على السبت والحد، الناس جالسة وبزاف الناس كيقول لك حنا كاين العروض وكنجيو نهاية الاسبوع ما كنلقاو والو. غادي تكون الكمية ان شاء الله في نهاية الاسبوع، وغادي يكون حتى الثمن في نهاية الاسبوع. ومن ثم كننتقلوا يعني من هذا الخير هذا اللي هو الاثمنه جد ديالو مناسبه، ب1 الاورو، الكبير ب2 الاورو. وكنجيو نتا يا سي محمد اللي هو اورو 50، كتعزل من هذه الانواع تبارك الله ما شاء الله، اورو 50 اورو، يعني في المتناول الجميع. كندوزو لهذا الخل اللي قلت لكم اللي فيه جوج باورو، وهذا الكبير اللي فيه اورو. وغادي يكونوا المفاجات، هاد المفاجات ما غادي نذكرهمش باش ما يكونش المنافسين يسجلوا عليا، تفهمنا؟ يعني غيبقى سري. والاثمنه ديال اللحوم غادي تكون داخل، ما تكونش على برا، لان كيجيو في الليل وكيقطعوهم. اللهم لا حسد، ما عندناش مشكل. هذه 1 الاورو، هذه اورو 50، تفهمنا؟ هذه 3 اورو، يعني في المتناول الجميع. كنهضروا على هاد السفه هذه اللي كيبيعوها الناس. يعني هاد الشيء هاد محمد اللي كتباع ب2 اورو كذا، اورو 50، ولكن غنعطيكم عرض الا دخلت لي منا ان شاء الله في هذا الاسبوع هذا، غادي نفاجئكم بالثمن ديالها. شتي دابا انتم كتقولوا لي، انا كنسول الناس في الكاخا، كنقول لهم واش جاتكم غاليه؟ تيقول والله العظيم رخيصه. تنديوها مع الجزاره ب 2 اورو 50. دعيو معايا، غادي نحضر لكم الثمن. هي دابا باورو 50. العام اللي فات كانوا جوج ب 3 اورو، اليوم واحدة باورو 50، ولكن غنعطيكم العرض في رمضان. عندنا السكر اللي كيتباع ب 3 اورو، قال لك ال transport، هانا 2 الاورو، وغادي يكون فيه العرض، كمية محدوده، 1 الاورو. هذا الخير هذا الصغير اللي هنا 1 الاورو، هانا 1 الاورو. يعني هادشي اللي كتشوف هنايا 1 الاورو. عزل، يعني عزل وتخير. اجي معايا سي محمد. هذا الخير هذا، شوف، راه ما بقى هنا والو، كاع خداوهم. اورو 50، هاد اورو 50، وباقي نقدو معكم ان شاء الله في رمضان. شيشة اللي الناس كيديوها ب 3 اورو، 2 اورو دابا، ومن بعد غادي ندير لكم الثمن. راه والله ما غالية عليكم. تقولوا لي علاش ما كتحضرناش الاثمنه دابا؟ لا لا، راه هاد الاثمنه هذه جد مناسبه. بصح الا جيتو وعطيتوني المفيد، بمعنى كانت الكثره، اقسم برب الكعبة حتى نحمقكم في الاثمنه، ما تعرفوهاش هاد الاثمنه mais غادي تخرج. اورو 50، تفهمنا؟ وهذا الشيء هذا اللي كنقول لك، انا في المستطاع ديالي غنبقى ندير له 1 الاورو، تفهمنا؟ ولكن ما غنقولهاش دابا، من بعد غادي نحضرها. انا عارف شنو كندير. وهذا الخير هذا، انا الخميره 2 اورو 50، 2 اورو 50، اورو 50، تفهمنا؟ 2 ديال الاورو 50، 3 الاورو 50، 3 الاورو 50. اعزل اللي بغيتي، اعزل وتخير، ومازال ofertas. مرحبا. الحريره، الناس اللي ما قداش تعمل الحريره، الناس اسيدي اللي ما بغاش تعذب راسها، الناس اللي كتحتفظ يعني على النظافة والاناقه ديالها، ما عندنا ما نديرو، الله غالب، او ما عرفاش دير الحريره. حنا كنعطيكم هذه الحريره اللي كانت كتباع ب2 الاورو، اورو 80، غادي نديروها سيدي عرض غير رمضان، اورو 50، ولاول مره. العام اللي فات كنتو تاخذوها ب2 اورو، اورو 50، يعني اورو نص. والحمد لله. المواد الغذائية بلا ما نقول لكم، ها هو الكيس اللي عرق في حالي هكذا معكم، ها الكيس فينا هو، وهذا الا تعقلوا عليه الغسول. والحاجة المهمة سي محمد، زيد له اخر موديل اللي كاين في السوق، 10 اورو، 10 اورو مولاي. شوف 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 شنو عندنا في الجديد، 3 ب 10 اورو. شوف تبارك الرحمن السي محمد، شوف شنو عندنا هنا، شوف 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 الخيرات سيدي. اعزل وتخير. لالا اجي في حالك، اعزل وتخير. شوف شنو كنجيب لكم في الجديد، يعني ما شاء الله، والكميه كاينه موجوده، ما كاينش المشكل. 10 اورو ها مولاي. لالا هانا 10 اورو، اعزل وتخير سيدي، 10 اورو. هانا العرض محدود. هاد العجانات، واحد السيدة مسكينه جات قالت لي شي الزربه على 25 اورو. ها هي ماركة suisse، من احسن الماركات. شحال كتبقى؟ 12 اورو، هي اللي بقات مسكينه محقوره. شكون يقول انا؟ الجبانيه العاديه، هذه جبانيه، شوف، ممتازه، من النوع الممتاز. شوف ما شاء الله، اري نعطيكم هذه، غادي نعطيكم عرض. هانا بسم الله، ها قولوا الثمن ولا احتاجين، نقولوا الثمن 25 اورو. يلا 25 اورو. هانا هادو، اما هاد الماركة هادي ولا هاد الماركة هادي ديال البديع، ما عندناش مشكل. طواجن 5 اورو، طاجين 5 اورو. مرحبا مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع. شوف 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 شوف، هانا 10 اورو، يعني الرخاء والرباخه، ما كاينش المشكل، ومازال الخير ان شاء الله، ومازال الخير في الجديد. شوف شنو عندنا هنا في التمور السي محمد، شوف شنو عندنا في التمور، الخير ربي العالمين. 4 اورو كيبقى هذا، 4 اورو. يلا اللي بغى يربح العام طويل، هانا مولاي، هانا لالا. يلا كونوا معنا، كونوا معنا. البرارد الانواع والشكالات، كنبداو اسيدي ب5 اورو، حنايا طالعين، والبرارد موجودين والكثره موجوده، واللهم زيد وبارك، صحة وراحه. العجانات ها هما، شوف العجانات السي محمد، راه درنا لهم واحد العرض خاص هذا الاسبوع هذا، مازال غادي يدخلوا معنا ان شاء الله هذا الاسبوع هذا، وغادي يكونوا في المتناول الجميع. خوتي كنشكركم بزاف، كنشكر السي محمد على الاستضافة ديالك. كونوا معنا في الموعد نهاية الاسبوع وغدا وبعدو، ما كاينش مشكل. عرفوا بان اليوم ابتداء من غدا في اللحوم كتشريو من عندي انا، يعني اورو حتى 2 الاورو في الكيلو ناقص، ومن عند بلايص اخرين من 3 5 الاورو، بحال اللي قالوا لي بعض الناس اليوم والبارح. وعندنا في نهاية الاسبوع ofertas especiales، وهادشي اللي كاين، والمسامحه، وان شاء الله كنشكركم بزاف. وما تنساوش تبارطاجيو، والحاضر يوصل الغائب. والسلام عليكم ورحمة الله.